3 علامات لو ظهرت عليك فانت مسحور بسحر مشروب او مأكول. السحر الاسود سحر هاروت وماروت او السحر السفلي. اهلا بكم وملفات الغموض والرعب. طبعا لو بتنضم لنا لاول مره فاحنا بنتقابل مرتين كل اسبوع ايام السبت والاربع. ملف النهارده خطير للغايه وما بنصحش اي حد تحت سن ال18 انه يتابعه نظرا لحساسيه المواضيع اللي هتكلم فيها. وقبل ما ابدا حابب افكركم ان كل المعلومات اللي هتسمعوها مصادرها السحرة، فطبعا خدوا المعلومات على انها معلومات نظريه وكثقافه عامه، وخليكم فاكرين ان السحرة رزقهم واكل عيشهم بيكون من تصديقكم للحكايات دي. انا في الملف ده بستعرض حكاياتهم وكلامهم، بس مش لازم اكون مؤمن بيه. وان كنت مؤمن بان السحر بالوانه موجود، بس بيمارسوا عدد قليل من خاصة الخاصة. دلوقتي نقدر نبتدي. السحر الاسود هو من اخطر انواع السحر الموجود على وجه الكرة الارضية، بسببه ممكن تحصل كوارث في حياة اللي بيتعرض له، لكنه بيمثل خطورة شديدة على اللي بيمارسه كمان. النهاردة من خلال الملف ده هكشف اسرار السحر الاسود، وازاي السحرة المصريين والمشعوذين بيستخدموه، ايه ادواتهم، والاخطر من كل ده هحكي لكم عن اسرار العالم السفلي وحكايته المخيفة والمرعبة. ويلا بينا مع بداية الحكاية. بفكركم في نهاية الملف هوضح لكم ايه هي ال3 علامات اللي لو ظهرت عليك فانت مسحور بسحر مشروب او مأكول. البداية، العالم السفلي. اول قواعد التعامل مع العالم السفلي انك تعرف انك بتتعامل مع مين، وانك تكون مدرك ان كائنات العالم ده مش بس جن وعفاريت، لا دول ملهمش عدد وبيختلفوا زي البشر في الشكل والقدرات. بس الخطير واللي لازم تقدره كويس وتعمل حسابه انهم بياخدوا اي شكل او هيئة، مش بس قطط وكلاب وتعابين وعقارب والكلام العجيب اللي احنا فاهمينه، لا اطلاقا. دول بياخدوا اي صفة واي شكل، حتى لو هيئة آدمية، وفي اي زمان او مكان بيختاروه. العالم السفلي عالم بيختلف تماما عن كل القصص المتداولة واللي بنحكيها في قصص وحكايات الرعب، لانه اكتر رعبا وهولا من اي حاجة ممكن تكون سمعتها. الحقيقة ان اللي يعرف صفات العالم السفلي هم بس اللي بينتموا ليه او لهم علاقة بيه، ودول عددهم قليل جدا. كائنات العالم السفلي بتهتم بالبشر كتير، وبيعرفوا عننا حاجات احنا نفسنا ما نعرفهاش، ومن معرفتهم بينا هم عندهم ادراك بمشاعر الخوف والرعب اللي بنحسها من المجهول. وده هو السبب انهم لما بيتعاملوا معانا بيظهروا في صورة بشرية، طفل، رجل، امرأة. ايوه ما تستغربوش، هي دي الصورة اللي بيظهروا عليها، علشان عارفين مدى خوفنا من شكلهم الحقيقي. اما بالنسبة للسحرة فهم بيبدأوا يتعرفوا عليهم وتدريجيا بيدخلوا عالمهم وبيشوفوهم بشكلهم الحقيقي وبيتعودوا عليهم. ومن هنا بتحصل الرابطة بين الساحر ومخلوقات العالم ده، وبيسمعوا وبيشوفوا اللي مفيش بشر يقدر يسمعوا ولا يشوفوا. طبقا للمعلومات اللي جمعتها في رحلة بحثي في الملف ده، الجن بيظهر في عالمنا في 3 مراحل. المرحلة الأولى بيكون غير مرئي للعين البشرية ولا لكاميرات التصوير. المرحلة الثانية بيكون مرئي لكاميرات التصوير ولعيون الحيوانات، لكنه غير مرئي للعين البشرية. المرحلة الثالثة بيكون ظاهر للكل، وهي دي أخطر مرحلة. وحسب تأكيدات بعض السحرة بيقولوا إنك لو حسيت في الشقة أو في المكان اللي انت فيه بحركة غريبة مصحوبة بريحة زي الشياط أو دخان، وأصبحت بعض المناطق حواليك باردة، في الحالة دي تأكد إنك مش لوحدك. ولو عندك الجرأة خد موبايلك وافتح الكاميرا وقف في زاوية من زوايا البيت. أيوة لازم تكون زاوية أو ركن، وابدأ في الحركة حوالي 7 أمتار، ما تبصش وراك، وبعدها خد صورة سيلفي، بس بشرط الزاوية أو الركن تكون ظاهرة معاك في الصورة. بعدها بص في الصورة وكرر المحاولة. لو لقيت حاجة تبقى جن، سبب وجوده أكيد هيكون مسلط على المكان أو عليك أنت شخصيا. بالنسبة للسحرة فعندهم أدوات كتيرة مرتبطة بالعالم السفلي، أخطرها خاتم سليمان. لا مش الخاتم اللي بتلبسه، لا ده خاتم بيترسم على الأرض من نجمة خماسية، وبيتحط فيها شموع وبيتقرأ عليها طلاسم وأوردة، بيستخدم للقتل والفراق والبغض. كمان من أهم طقوس التقرب لكائنات العالم السفلي هي الرباط الجهنمي اللي بيربط بين الإنسان والشيطان. والطقوس الإبليسية اللي بتصنع الرباط ده وصلت لعالمنا عن طريق أبناء الطائفة اليهودية، وتحديدا فئة منهم بتشتغل في مجال السحر والكهانة.
الطقوس دي عبارة عن نصوص شيطانية ورثوها عن طريق أجدادهم اللي كانوا على علاقة بالملكين هاروت وماروت أيام الحضارة البابلية، وفيها أسرار رهيبة زي استحضار عين الشر المعروفة باسم إنهارما. ما تنسوش، هوضح في نهاية الملف إيه هي ال3 علامات اللي لو ظهرت عليك فأنت مسحور بسحر مشروب أو مأكول. السحرة الواصلين واللي باعوا نفسهم للشيطان بيكون عندهم القدرة على استحضار الشخصيات الجهنمية السفلية لقضاء حوائج الدنيا بطريقتين. الأولى أنه يحضروا عن طريق استحضاره في العقل والوجدان وتلبسه بالرأس والتواصل معاه بالطريقة دي. أما الطريقة التانية فهي استحضاره خارج الجسد، يعني يحضروا حضور مادي كامل ويكون ظاهر، لكنها طريقة خطيرة وعواقبها أخطر. لكن حسب كلام السحرة في جميع الأحوال قبل تحضيرهم يجب الاتفاق معهم على التعاون في أمور الدنيا والفساد في الأرض. بالنسبة للشروط فهي شروط نجسة ومقززة، ربنا يعفينا منها ويبعدنا عنها. ودي بعض من الشروط: الخلوة الشيطانية وفيها بيقرأ أوردة شيطانية، التعري التام في الظلام، الصيام الظلامي وفيه بيصوم عن كل حاجة ما عدا اللحوم الحمراء الغير مسمى عليها ومعاها النبيت الأبيض، القرابين والأضحيات اللي بيتقرب بيها لإبليس وفي بعض الأوقات ممكن تكون بشرية. الطقوس الجهنمية أول شروطها لبس عباية باللون الأحمر أو الأسود على الجسم مباشرة، المذبح وده هو المكان اللي هتتقدم فيه الأختام والطلاسم والقرابين، ويشترط أن يكون رمز القربان أنثى، فتاة أو امرأة. ليه؟ لأنها رمز للحياة. الشموع، وهنا كمان بيستخدموا شموع حمراء أو سودة وقرمزية لأنها بتمثل روح النار والشهوات. كأس القربان وده بيوضع فيه الدم أو البول أو الخمر أثناء الطقوس الجهنمية. الخنجر وده هو رمز القوة والإرادة ويشار به إلى رمز الجدي الشيطاني الموجود في وسط النجمة الخماسية. طبعا الطقوس الجهنمية خطواتها أكتر من كده، لكن أنا هكتفي بالقدر ده لأنها بتدخل في مناطق سياسة القناة مش بتسمح بيها، واللي حابب يعرف أكتر ففضاء الإنترنت واسعة وفيها كل اللي هتحتاجه وأكتر كمان. دلوقتي تعالوا نتعرف على أنواع السحر الأسود. أولا السحر التخيلي، وهو السحر اللي بيلعب على الخيال، وفيه الساحر بيرمي في خيال المتلقي أفكار معينة، والسحر ده منه أنواع. الهوائي وده معناه أن كل ما يتعرض للهواء بيزيد تأثير السحر. المائي وهنا الساحر بيرمي السحر في البحر أو النهر أو حتى في بير. الناري وفيه بيضع الساحر في نار أو فرن. السحر الترابي وهنا الساحر بيدفن السحر في المقابر أو في طريق تحت الأرض. تاني الأنواع هو السحر المؤثر، وده أشد أنواع السحر ضرر وأذى على المسحور، وهو عبارة عن عزائم وطلاسم شيطانية بتأثر على المسحور طبقا لكلام السحرة في جسمه وفي روحه. أما النوع الأخير هو السحر المجازي، بيقوم على التمويه والخداع وخفة اليد والخدعة البصرية، يعني بمعنى أصح مش سحر لكنه شعوذة ودجل. في القسم ده هجاوب على السؤال اللي طول الحلقة بكلمكم عنه: ايه هي ال3 علامات اللي لو ظهرت عليك فأنت مسحور بالسحر مشروب أو مأكول؟ بالنسبة لأشهر أشكال السحر في مصر فهي حرز ملفوف بشعر المسحور أو المسحورة، وغالبا بيتم رميه في البحر أو الترع أو دفنه في المقابر. التمائم عبارة عن أوراق أو قماش أو قطعة من جلد أو قطعة من معدن كتب عليها بعض الطلاسم والرموز والحروف المقطعة والأرقام والمربعات والدوائر والكلمات الغير معروفة، وفيها استغاثات بالشياطين وشيء من القرآن، وبيلفوها بقطعة من جلد أو بيحفظوها في قطعة من معدن أو بتتخيط على قطعة من قماش وبيتلف عليها لزق بلاستيك. لو لقيت أي عمل من الأعمال دي يفضل إنك تاخدها وتقطعها بأداة حادة وتسمي عليها أثناء القطع، وبعد كده حطها في إناء ودوب الكتابة بالمية وسمي عليها مرة تانية، وبعد كده اسكب المية، وبالطريقة دي بتتخلص من السحر وبيفك تماما. سحر العروسة وده اتكلمنا عنه في ملف سابق وقلت لكم وقتها ان الساحر بيصنع دمية او عروسة على شكل الشخص المراد إيذائه، وبعدها بيقرأ بعض الطلاسم على الدمية وبيغرس الدبابيس فيها فيصاب المسحور بالألم. الدمية دي ممكن تكون من الورق أو الصلصال أو حتى القماش. سحر الشموع وده من أخطر أنواع السحر السفلي المستخدم في مصر وكمان في المغرب، وعادة بتستخدمه النساء للجلب والمحبة والتسليط، ويعتبر من أسرع أنواع السحر في التنفيذ لأنه بيجيب نتيجة في ظرف ساعات وعلى أقصى تقدير 3 أيام. السحر المشروب والمأكول
وده كمان حسب كلام السحرة نوع خطير جدا، لأن السحر بيدخل مع المشروب لبطن المسحور وغالبا بيستقر هناك. والساحر هنا بيكتب على ورق اسم الشخص المراد سحره واسم والدته، وبيكتبه بحروف متفرقة وأرقام متفرقة، وكمان بيكتب اسم ملك الجن اللي بيحضره وبيكلفه بالمكتوب على الورقة. بعدها بياخد الشخص المؤذي طالب السحر الورقة وبيرش عليها مية ويحطها على الأكل فيأكلها الشخص. أما ال3 أعراض اللي لو ظهرت عليك فأنت مسحور بالنوع ده فهي سواد الوجه خصوصا وقت محاولة التخلص من السحر، الاختناق وارتفاع حرارة الجسم، والبكاء بدون أي سبب. أما السبب الثالث فهو الضعف الرؤية، لكن عينيه دايما بيكون فيها بريق واضح. لكن وكالعادة بفكركم إن كل دي معلومات منقولة من سحرة، يعني مهمتهم إنهم يقنعوكم بخطورة السحر والتداوي منه، لأن ده أكل عيشهم. السحر المرشوش ده بعتبره من ألعن أنواع السحر الأسود، وبينفذه السحرة الفجار اللي متحالفين مع الشيطان، وهو من الأسحار السهلة لأنه بيترش في صورة مية أو تراب في المكان اللي بيعدي فيه الشخص المراد سحره وأذيته، والساحر بيكون عزم عليه وربطه بخادم السحر من النوع ده. أخيرا سحر الحيوانات. النوع ده من السحر بيرجع لسنين طويلة جدا، يمكن لبدايات الإنسان مع السحر، وأشهر الحيوانات اللي بيتم استخدامها في السحر هي الكلاب والأسود والجدي والسمك. لكن للدخول في تفاصيل استخدام الحيوانات في السحر الأسود وإزاي بتستخدمه الفرق الإفريقية في مباريات كرة القدم للفوز بالمباريات، وكمان إزاي بعض الحكام العرب استخدموا سحر الحيوانات لضمان البقاء في الحكم لسنين طويلة أو مدى الحياة، ده ممكن يكون موضوع لملف جديد. لو حابينه قولولي كامل وأنا وعدكم أخصص ملف كامل. ما تنسوش سبسكرايب وشير ولايك للموضوع، وحالا بشكركم وإلى اللقاء يوم السبت. مستر كايرو.